وتيم طبعا، يعني تيم. يا تيم he's a cutie. تيم نقطة ضعفي. هلا أنا غيث متعلقة فيه، بس تيم مثل إنه نقطة ضعف. هلا ليكي مشاعرك الصغير لغيث غير مشاعرك لتيم. مشاعرك لغيث إنه هو الكبير، هو اللي بيعطي، هو السند، هو اللي بدير باله. تيم اخوي الصغير، انا لازم دير بالي عليه. تيم مدللي انا يعني. Exactly. ارفض له طلب لتيم. تمام. مستحيل. انا كثير سمعتي يا تيم. انا كثير انك جبت سيره انه الاخ الكبير، لانه انا الكبيرة بالعيلة، فكثير عبالي احس بهذا الشعور. انا الوسطانيه المضطهده. يا حرام، اختي الوسطانيه كمان بتقول نفس الشيء. يا على فكرة احلى شيء اللي بحس الصغير، حسب الكبير يا حرام، يعني انا ضايع حقي بالعيلة. بس انه فعلا يعني الاخ الكبير حلو دائما، يعني ان شاء الله كمان اخواتي يحسوا لي هيك. بس انه لا ان شاء الله اكيد لك الاخو يعني مستحيل ما يحسوا لك هيك.